وين راهي واش لقيت لي شيخ؟ هذه فرشيطه. هذه فوق، هذه شنو؟ قدا كرطون تاع فرشيطه، اصبر. هذه الزوجة، ها خليها تشوف. 60. 55، 55، حطوا على بعضها، 55 على بعضها، 55 على بعضها. روح فرق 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 فرق، زيد فرق، غاي ما تقعدش صابر، فرق فرق كلش، ما تخلي والو، فرق. voilà، هيا روح، بسم الله يا ربي، زيد ابو زيد، زيد ابو زيد، الله يبارك، الله يبارك خيرتك يا ربي. ما كانش مغرفه تاع قهوة عندنا. هاي l'affaire خالتي، هاي l'affaire، هاي l'affaire. اليوم جبنا لكم غير l'affaire خالتي. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يا تسقسي على السومه، افتح لي الكرتون تاع الطاولة هذيك، افتح. تسقسي على السومه بصحة خالتي. هذه 12 حبه 22000. هذه كانت تدير 35000، 22000 بندو السومه تاعها القديمة، 22000 ال paquet madame، 12 موس، 12 موس ب 22000. ال quantité راه كاينه، la quantité، بسم الله ما شاء الله، 22. شنو دايرين هكذا؟ 12 مدام، 6 منا 6 مني تاع ال dessert خالتي، هذا حطيه في الكوزينة وخليه. بسم الله، خريده زينة، زيد. السومه تاع المغرفه والفرشيطه، صحاب العراسه، صحاب les restaurants، صابر صابر. السومه تاعها قداه؟ السومه تاع الفرشيطه والمغرفه قداه؟ بسم الله ما شاء الله خاوتنا. ستة فرشيطه وستة مغرفه يتباعوا مع بعضهم، ستة فرشيطه وستة مغرفه ب 25000، 12500. هذا مكان ب 25000، ستة فرشيطه وستة مغرفه ب 25000. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله خاوتنا. ال quantité الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، راه كاينه la quantité. عندنا الفرشيطه تاع ال dessert، صبر صبر، هذه 10000 فرنك، 6 ب 10000. رحي بولحي خاوتنا، باطل بلاش، باطل بلاش. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. normalement نبداو بها هي الاولى، خلاص راكم تلفتوها لنا اليوم العجايز، تلفتوها لنا اليوم العجايز. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سامحيني تشوفي تي قلم ميمه، اش بدي حبه presse، شو من هذه، اش بدي حبه presse. خاوتنا ال presse six راه عاود توفر خاوتي، هذا تاع 100 قداه قداه بعدا خاطر 115، 115 خاوتنا، 6 بناجل ب 115 درهم. نعاودوكم لهنا. خاوتي راهي promotion، راهي promotion prix ما تلقاو في حتى مكان، 22000، 12 قطعه كيما هكذا 22000. خالتي دي واحدة واحدة برك بين نسكر يدي واحدة واحدة ليك واحدة ليها. الفرشيطه خاوتنا هذه راهي الخشينه خاوتنا اللي كنا نبيعوا فيها من قبل ب 20000، هذه اللي كنا نبيعوا فيها 6 ب 20000 راهي عاودت توفرت. بالفرشيطه بالمغرفه هكذا 12 ب 25000، 6 6 ب 25. عندنا هذه الصغيرة تاع ال dessert كما نقولوا حجم صغير، السعر تاعها 10000 فرنك. رحيه بولحي، زيد هزي هزي، اروح منا واحد يكفلنا منا وليدي، اروح منا واحد يكفلنا منا وليدي، اروح. سامحيني تشوفي الدقيقة لميمه، سامحونا تشوفوا، سامحونا سامحونا لميمه، روحي مني لي الساعة خير خالتي، يا خالتي روحي مني لي الساعة وهزي يا مدام. هاو دوك الطباصه لهنا الله يبارك، ها روحي مني خالتي، روحي مني 10000 هذيك 22000. خاوتنا بسم الله بسم الله، les commentaires اليوم راهو خير كبير الله يبارك. الطبسي خاوتنا تاع العراسه الحجم الكبير، هذا الحجم الكبير خاوتنا تاع 30 نفر راهو عاود توفر خاوتي، ال quantité راهي كاينه 30 نفر كما 30. الطاوه تاع 115 نفر خاوتي راهي عاودت حضرت، بسم الله ما شاء الله ال quantité ثاني راهي كاينه. نجيوكم دوكا منا صابر، ما فتحتلناش منا الاخر كرتونة هذه. تويتيه تويتي، اروح اروح ولد عمي، اروح اروح ولد عمي، افتح لي هذو من اروح. بسم الله يا رب. خلي خلي وليديك طيح اختك، هاك طيحها. بسم الله بسم الله بسم الله. نجيوكم لهنا خاوتنا ال blender، ال blender في 2200 واط الله يبارك. هذا خاوتنا الحجر يرحي، الزجاج الحديد باك ما يرحيش، هذا الحديد باك ما يرحيش. quantité خاوتنا رانا وفرنا لكم منه الله يبارك. quantité كبيرة، السعر تاعو خاوتنا 485 مع زوج طياس خاوتنا، مع الطاس كيما نقولوها هذا ومع الطاس الصغير هذا خاوتي. هذا ال blender يرحي كلش خاوتنا. بسم الله ما شاء الله السعر تاعو 455، 485. البلاطو تاع deux pièces خاوتي تاع زوج ب 35، الحجم الكبير والحجم الصغير تاعو. اروح تشوف وليدي. وال matière تاعنا خاوتنا هذا من الخشينه، هذا راه من الخشين ال matière تاعو 35000. نجيوكم من لهنا خاوتي بسم الله ما شاء الله. ال quantité خاوتنا راهي متوفرة la quantité. الغرفيه وفنجان تاع 90000 خاوتي راهي عاودت حضرتها، 6 غرفيه و6 فنجان ب 90000. راهي عاودة توفرت. هاي هاو الفنجان خالتي، وهاي الغرفيه تاعها، 6 منا و6 منا ب 90000. الطبسي تاع 30000 خاوتي تاع البرابش راهو عاود توفر، والطبسي تاع الشوربة هذا ال saladier هذه راهي عاودة توفرت 15000. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité. نجيوكم من هي 90000، 6 6 اختي، 6 6 غرفيه و6 فنجان ب 90000، 6 غرفيه و6 فنجان ب 90. السومه تاعها خالتي راهي باطل بلاش. بسم الله ما شاء الله. كثروا لنا les commentaires و partage خاوتنا، نزيدو نعطيكم واش كاين من هنا. الطبسي تاع البرابش خاوتنا هذا حجم كبير، السعر تاعو 30000 فقط. هذا ما كان، هذه راهي ب 15000 بعد ما كانت دير 25 و20 راهي ب 15000. من هي ما لقيناش منين نعقبوا، اذكروا روحكم من هنا. قلنا لكم هذا راه 485 ال quantité، رانا وفرنا لكم منه quantité كبيرة الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. زيد زيد ابو زيد. ال sèche-linge خاوتنا راه عاود توفره. sèche-linge خاوتنا هذا تاع اللي فيه اللي ينشر الله يبارك، تنشروا فيه الله يبارك انتم وجوارينكم هذا. بسم الله ما شاء الله راه حجم كبير. الطاجين تاع 10000 خاوتي راه عاود حضر ب la quantité. الناس اللي ما داوش خاوتنا الطاجين هذا حجم صغير، ماشي حجم صغير، حجم كيما نقولوها ها هو الحجم تاعو قد ما قاعد. السعر تاعو 10000. هذا يطيب حتى في ال four، نقولوا له حنا plat four هكذا. السعر تاعو 10000 فرنك. quantité راه عاودت توفرت quantité كبيرة. نجيكم دوكا لهنا. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. هذا ال vase خاوتنا هذا اللي جبناه لكم من قبل الله يبارك. دوك نعطيكم les motifs اللي فيه خاوتي. هذا راه حجم كبير بسم الله ما شاء الله. les motifs كيما راكم تشوفوا فيهم هكذا. بسم الله. كاين هذاك motif، كاين هذا motif، كاين هذا motif، وكاين هذا motif. كنا نشوفوا فيه منيح. هذو راهم حجم كبير خاوتنا، شوفوا الله يبارك قد ما قاعد. هذا راه حجم كبير. هذو راهم السعر تاعهم خاوتي بعناهم من قبل ب 35 300، اليوم راهو ب 30 الف على بعضها خاوتي. اليوم راهو ب 30 الف على بعضها. دوك نعطيكم غير les motifs هكذا à peu près وشوفوا معنا خاوتي la pub هكذا. ال motif هذه، ال motif هذه، ال motif هذه، وال motif هذه الزينة هذه. هذو خاوتنا كامل حجم كبير. السعر تاعهم خاوتي على بعضهم 30000. وليدي 30000 على بعضها ال vase 30000. هذا مكان خاوتنا ال vase على بعضها ب 30000 راه متوفر الله يبارك منه quantité كبيرة هكذا. دوك شوية دوك تسيبوه مطروح مسقد منظم كيما حبيتو نتوما. السعر تاعهم خاوتنا راهو 30000 على بعضها. مدام 300 320000 sèche-linge هذا. Sèche-linge خاوتي 320000. هذا اللي يجي هكذا، هذا اللي يجي هكذا منا ومن هنا. يا ذا ولازم ساعة نركبوه خالتي. بصح هكذا ما هكذا ما يعرفوه خالتي. يعني هذا مبيوعين تقدري تقولي مبيوعين تاع الناس موصيين عليه 330,000. هذو تقدري تقولي تاع الناس كامل موصيين عليهم. دوك يجيو يديوهم. انا واحد وما عنديش. غدوه روحي ادي اختي غدوه. كاينين. اي كاينين مدام. خاوتنا 320,000 sèche-linge راهو كاين متوفر. الناس اللي موصيين عليه تجي يديو تاعهم. نزيدو نعاودوكم خاوتنا اللي دخلوا معنا دوكا جدد، نعطيكم ال promotion تاع اليوم. ال promotion تاع اليوم خاوتنا 6 فراشط، 6 مغارف و6 فراشط ب 25000 هكذا مع بعضهم ب 25 هكذا. عندنا هذه حجم صغير خاوتي تاع ال dessert كيما نقولوها ب 10000 فرنك من خشينه خاوتنا. لا راكم تشوفوا فيها راهي من خشينه. هاي يا خالتي الزمنية خاوتنا لك راهي تبان في ال live راهي من الحجم الكبير. والموس خاوتنا هذا اللي كان يدير 35000 راهو عاود ولا للسعر تاعو تاع بكري بكري هكذا 22000 12 الموس خاوتنا تاع ال dessert ب 22000. ال quantité خاوتنا راه كاينه. ال presse هذاك 6 بنات راه ب 115. مرحبا بكم. المحل كي العادة والعوايد. يا les commentaires ما كانش اللي من الصباح وانا مدير live و les commentaires مش قاعدين يكومونتيو. يا والصبري خالتي مش قاعدين يكومونتيو. 22000. صبري صبري يا رمي ما صبري. تسمى ما كان ندخلوا الداخل نعتروا مش كاين. ما كان لا ها ما كان ندخلوا الداخل. قلت لك هيا خلاص ماشي مشكل. انتم اللي حبيتوا، انتم اللي حبيتوا. ها ما كانش والله ما تسعفتي ما كانش خويا. هذيك 10000 باطل بلاش الله يبارك. اصبر روحوا لهم مني. اصبر اصبر اصبر. بداو يكومونتيو، بداو يكومونتيو الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. نعم اردك عليها المدنية. قال لكم خالي فاتح قال لكم اردك عليها المدنية. هيا ردكم عليها العجايز. بسم الله ما شاء الله. كان زميل خوتي 15000 هذا 15 فقط. ها حجم كبير خوتنا ب 15000. كان زميل 30000 هذا 30000 30 بحجم كبير تاع برابش تاع الشخاشخ الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. هذو 6 فناجل شوفوا الله يبارك خوتنا. 6 فنجال كيما هكذا و6 غرفيه كيما هكذا ب 90000. هذا ما كان 90000 خوتنا. ركزوا لنا على ال quantité. Quantité خوتي راهي كاينه 485. اما. 485. الله يبارك. هكذا انا هكذا كاينه مدام، كاين خالتي العزيزة، كاين خاوتنا العزاز. انا هكذا نتكوراجا كي نلقاكم تكومونتي وهكذا، الله يبارك بقوة كيما نقولوها. ارواحي منك هذيك ال sachet، اروح روحي اعطيها ال sachet من ذا. زيد افتح لنا هذا العزيز اللي ما ديتش من هذا 30,000 خاوتي، راه عاود توفر تاع الشوربة الكبير. عزيز الله يبارك فيك يا عايش. كيسان 40,000 خويا. كاين هذاك وكاين هذا الموديل، ها جبنا منه البارح الله يبارك quantité، ها 40,000 تاع ام وليد. هذا ال quantité خاوتنا راهي متوفرة، انت تعطي من الاسعار تلقاو غير ال quantité بربي ان شاء الله. قولوا لي لا بان الناس اكل تدي خاوتنا. la série اللي جبناها البارح راهي خلصت، راهي خلصت حتى الغدوه ان شاء الله، ولا خلصت لنا قعدت لنا غير تاع 65 4 pièces، 4 pièces تاع 65. la série هذه خاوتنا تاع هذا واش قعد من الطبسي تاع 17، هذا ما قعد، هذا ديروا 17 17 صلاة على النبي الحبيب. غدوه ان شاء الله خاوتنا راهي تعاود توفر la série تاع 24 pièces ب 400,000 هكذا. غدا ان شاء الله رانا نعاودوا نوفروا لكم منها quantité باذن الله، نوفروا لكم منها بربي ان شاء الله quantité كبيرة هكذا. اعطيها ال sachet من اعطيها. خاوتي مرحبا بكم والسلام عليكم. 15 هذاك وليدي 15.